اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما تحصل مصيبة في البلد دي وما يلاقوش اي حاجة يقول لك نحكم على معتز واخواته. امبارح اتكلمنا على وائل شلبي اللي انتحر في بيت الاسد او بيت ابن الاسد ابن السيسي الضابط في الرقابة الادارية. قال لك خربتوا البلد، زرعنا في نفوس الناس الحقيقة، خليناهم يفكروا، كلمناهم على تاريخ الاغتيالات مع العسكر، ما جبناش حاجة من عندنا، كله بالدلائل والوثائق والبراهين. قال لك ما يخصناش، نحكم 10 سنين لمعتز وناصر وزبع على انشاء رابعة ستون. يلا على بركة الله ابرز العناوين. تدشين تجمع يناير يجمعنا. الصيادلة فارغة بعد امتناع شركات الأدوية عن التوريد. السيسي يعتمد قانون نقابة الإعلاميين. علوكة بيقول لك اموال ساخنه. انا عايز افهم ايه الفرق بين الاموال الساخنه والاموال البارده اللي اتصرفت. بيقول لك اتصرفت عشان توقع البرلمان. ده انت بجح بجاحه يا علوكة. ده على اساس انك ولا انت رئيس برلمان ولا ده برلمان ولا في اي اموال تتصرف على ايه يا بابا. تعال نشوف بقى ابرز التصريحات في ال 24 ساعه اللي فاتت. المستشار عادل فرغلي رئيس مجلس الدولة الأسبق: حادث وفاة شلبي له أثر سيء على نفوس القضاة، وأتوقع استغلاله لتمرير قانون تعيين الرئيس للقضاة. أيمن نور: احتجاز وائل شلبي في مقر الرقابة الإدارية مخالف للقانون. أشرف شلبي ابن عم المستشار المقتول: وائل شلبي كان في حالة نفسية جيدة جدا ووالده آخر منظاره. جميل اسماعيل: كيف انتحر شلبي رغم أن الحراس يقيمون مع المتهمين في نفس الغرفة في القضايا الكبرى. اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.